Toujours نصيد انا وحدي كيما هكا. ايوا انا عندي صاحبي، هذا صاحبي راه حكمو la police. ربي شي قاعد نصيد في الحوت من قلبي. لازم ندبر فيها اصحاب واحد اخرين. عيط لجماعتي ندير له الحل وخرجو من الحبس، نهرب صاحبي على روحي. وقاعد نضيع في وقتي انا في السيادة هذه la pêche. Normalement صحابي لما مانيش غلط غادي نلقاهم في واحد البار. صحابي انا سكرجية، نوصل لهم في كاش bar sûr نلقاهم في bar sûr. نروحو كاش بار. هيا ابو جمعة حوصوا على جماعتنا، نروحو نسلكو صاحبنا اللي رانا نسالو له الدراهم. نسلكوه ونشوفو est-ce que قادر يقول لنا وين خصنا دوك الدراهم ولا لا. يجعل ربي نصيبهم موجدين رواحهم ويكونوا انتيك، ويكونوا خاطينها. يو علاء الدين مات. Attends. وكي راكم دايرين؟ والله يلا ça va الحمد لله. شوية درديخات. شنو الدرديخات عندي؟ على حسب الشوفة خاصكم شوية تشيبا دراهم. جيت في وقتك proposition là. شي خصكم الدراهم؟ Bien sûr، شكون ما خصوش دراهم؟ صح بصح كاينه عفسه باغي نقولها لكم، مانيش عارف ولا طيبوا تعاونوني، mais بصح problème شوية risque. شا قلت؟ صح ندخلو الداخل نهضرو bien secret. ما كان ni secret ni والو، urgent هادي، خاطش لو كان نراطيو الحياة نراطيو كلشي. معليش بغيتك تشرب شوية حاجة معانا هكا. ما نشربش، انا الا كنكون صاحي، لازم الا كنكون صاحي. هادي risque بزاف. L'essentiel نسمعو، عندي صاحبي راني نساله الدراهم، طرطق بونكا، هذوك الدراهم خزنهم، ما على باليش وين خزنهم، هيا وحكموه la police. هيا نروحو نهربوه باه يقول لنا الدراهم هذو وين راهم. قابلين تجو معايا تعاونوني؟ اصبر. ديما عندنا الوقت الى ربي. يا اصبر. لو كان سيزاو له الدراهم ولا ما سيزاولاش. قبل ما يحاكموه قال لي بلي راني خزنتهم في مكان سري، تما لازم نروحو libérer وبيقول لنا وين راه خازنهم. ما عندناش الوقت الا كنديسيديو. يلا لا ال problème يخمم دوك هادي mission risque، غادي تخلص في الدولة فاهم، تخرج واحد من الحبس تهربه، fin de compte انا شحال غادي يعطيني زعما part تاعي؟ نشوفو قبل واش شحال خون من البونكا، نقسمو على ثلاثة، السيد نخدعوه. ما بقيتش. شوف اسمع صاحبي، لو كان possible انا نشري الحوت في البحر فاهم. اي تعرفوني انا اكون باغي ندير انا عارفك تبعوني، غمضوا عينيكم وتبعوني بحال من الاخر. شوف انا ندير فيك confiance، تاع كاينه حاجة نمشي شوية في البحر نتاعي، هاد خاطر غادي نغمض عيني ونروح، ما تعجبنيش parce que normal. صعبك باللي من visite عليا كيما هكا لازم تتحمل المسؤولية تاعك من visite عليا. L'essentiel نخبر فيك ولا شاد visite عليا بالسلاح تحمل المسؤولية، انا نفيزي باه نتيري، ما نفيزيش باه ندغدغ الغاشي. L'essentiel اني هدرت ما نعاودش الهضرة. L'essentiel شي قلت؟ يا ال boss، في الزريبة ديالنا هكذا، هذا secteur ي، وانا قبل ما دير حاجة لازم تشاورني، ما طيحش علينا حشيشة معدنوسة. اخويا كون باغيين دراهم تبعوني، ما كنتش باغيين دراهم وقعدوا تشربوا في الشراب تاعكم. يلا والله السلام عليكم. عندكم واحد 2 minutes جو. اصبر انا جاي. اروح تشوف برك، راح تشوف برك، نتهم واحد السيد هو اللي غادي يقول لي وين غادي نلقاو، خاطش على حسب les informations تاعي راهم باغي يديروا له transfert، هيا حنا نحكموا في ال transfert. OK ان شاء الله. روح تبعوني حبه حبه. روح ربك نهضر مع صاحبي ونجي. واش خو؟ I got new work if you're in business. Might be capitale in it for you. يلا. مش عارف ريت ما كاينه affaire، خرج قال لك سي طرطق بونكا، انا impossible risquer على بونكا على جوج دورو، تبان لي فيها هادشي باش problème يا خو. الباطن بنا شرايين حاجة طويلة. انا ديك اللي خايفة مانيش باغي نشري حوت في البحر، بصح des fois لازم تقمر، فاهم؟ المهم صاحبي نقمروها بصاي. نبزق فيه وتشوف انا ياكل كش ما يصرا. يا ودي والله ما تروحش كاع البزاف، غادي داير فيها محبة في الراس. بالله. ماش بها. c'est bon هاي تشوف. حباك سكرتها شوية انايا تقلق سكرتها. Got some new jobs lined up. Capitale ناكل غايس. if you're lucky. يا راس يلا. وراك صديقي. oui اروح شرب شوية بير هنا؟ لا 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 صايب داخل على بالك. على حسب شوف ماكمش دايرين فيا confiance واقيلا. ماشي question confiance، راك تشوف فيا كيني نمشي خطاوي هنايا كيما قال الشاعر. l'essentiel ما عندناش الوقت، نقول للسيد يقول لنا الطريق تاعو وين راهي، نديرو له plan شباب ونهربوا السيد من الحبس. Seems every other crook and cutthroat I meet these days is working for Martelli. Jeb Phelps. You ever heard of him? Old time crook. I used to run with him once. He stabbed my back, I stabbed his, no hard feelings. Seems my old friend is up to his neck in it. Him and his gang been sitting on a whole bunch of capitale. That was mistake number one. Mistake number two, he let the rest of his gang turn him in exchange for a full pardon and a stack of bills. I suggest you find Jeb. Play the Good Samaritan. Won't be long before he takes you to what you need. والله l'équipe صحيت شوية. l'essentiel راك فايت في واحد الطريق بالشريطه، نقتلوا اللي راهم حاكمينو، ايا نهربوه من ثم، صاي ايا ندوه لواحد القرية نزبلوها في ديك القرية، طبعا ننتقموا لواحد العديان. ما عملناش على ال revanche، كنا نسلكوه يعطينا دراهم. المعلم هكا قال لي لازم نديرو كيما. اخويا شوف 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 هكا غادي تطلع شوية la sauce. دوك نحاكمو نتفاهمو معاه، ما تالي نخدعو، ما تخافش نخدعو نديو له كلشي. هادي شاطرين. يلا. والله بسواطه ولا بسلاح؟ مش هتفهم. خلطها. شريطه. لا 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 لا، ادي الشريطه. How about you get me out of here? Oh, you just made the best goddamn decision of your life. Now, الحومه هيا روح معايا، روح معايا. ديلتون ديلتون. هذيك هضره هضره تشوف. غادي ندي هادو البوليسي ندو معنا ديك المدينة. Hey amigo, ¿qué? ليش خلينا نروح؟ ادخل هنا، ادخل سيف هنا. باش نزبلوها هنا. او جاي واحد. Normalement كاين واحد العباد هنا نكتلهم كاع. اسمع تلطون، اسمع ولا مش تسمع؟ شوف تقدر مع باك نديرو لك كيما هاك. ايوا روح روح روح. جاو جاو جاو. C'est bon, j'adore. This was beautiful. اطلع من هنا. كيف ولا كنت يا صاحبي انا كنت خاصني نضربك. الله يحفظك. Oui. راني هضرت معاه قال لي هذه اللي عطيتها لكم ضروك غير العربون تاع واش خونت. ملاح ملاح. قال لي غادي نكونتاكتيك، قال لي غادي تعاونوني نديكوفري واحد اللي شكمه la police وحكموه. قال لي نحاكموه، قال لي نديكم direct وين ما قال لي هذا اللي شكمني la police جيبوه لي نزيد نتهلا فيكم. شا قلتو؟ مليح bien sûr، احنا عجبنا ال business معاك صار. تسمى نروح نعاود نولي عندي ال contact تاعي الاول، ايوا هو اللي يقول لي وين راه خازن السي، رانا حكموه ونجيبوه. بصح الا نجيبوه على حي. شوف تراه وغادي تعرف وين تلقانا. ايوا OK، راكم في البار. اتهلا. Oui toujours هذيك la zone تاعنا. معنا في Pornhub.